الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أيها الناس، من المعلوم أن عظمة الرجل تكون بقدر عظمة نفسه في نبلها وطهرها، وعظمة أعمال في منافعها وفوائدها. فالعاملون في الإصلاح العام وترقية المجتمع لا سيما الأنبياء هم الزبدة المختارة. وإذا قسنا الأعمال في هذا السبيل القويم لرأينا أن أعمال النبي صلى الله عليه وسلم فاقت كل عمل، وأن إصلاحه الشامل فاق كل إصلاح، وأن حكمته الشخصية فاقت كل حكمة، فكان المصلح الأعظم والمنقذ الأكبر للبشرية قاطبا. أيها الناس، لئن كان زعماء الأمم اكتسبوا عظمتهم بالحروب الطاحنة التي قتلت مئات الآلاف من العباد ودمرت العديد من البلاد وقضت على كثير من الحضارات، فإن عظمة محمد صلى الله عليه وسلم بنيت على الرحمة لعباد الله، وعلى المحبة والسلامة لهم، وعلى المساواة العامة بين الناس، بنيت على إنقاذ المجتمع من أوبائه ومن عوامل فساده وشقائه، بنيت على تطهيره من شروره ومن فضائعه وفجوره بدعوته إلى خالقه ورازقه وإلى العمل بدينه والسير على منهاجه لينالوا سعادة الدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، خصوصا على أجلهم قدرا وأرفعهم ذكرا ذوي المقام العلي والقدر الجلي، ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في شتى من بقاع العالم، اللهم احكم دماءهم وصن أعراضهم واشف مرضاهم وعاف جرحاهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم. اللهم تقبل موتاهم في الشهداء، اللهم تقبل موتاهم في الشهداء يا عزيز يا غفور. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيا مريا صحا غدقا طبقا واسعا مجللا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، ولا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم ادفع عنا الوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين عامة. اللهم تقبل موتاهم في الشهداء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.